بسم الله. السلام عليكم خاوتي ومرحبا بكم في partie جديدة تاع Last of Us multiplayer. تشوف اني دخلت في partie déjà قاعدين يلعبوا فيها. نهزوش كيف supply box هذا ما عطاوني والو باش نكرافتي، ما نقدر نكرافتي لا بومبا لا شكوبي. بالك واحد دخل بعد كيما تخرج عليه score تاعنا 19، كي خرج هو دخلت انا في بلاصتو remplaçant. راك فاهم صاحبي، راك فاهم. كان حتى واحد من هنا او لازم نهجمو عليهم اخاوتي. هيا معايا، هيا معايا صحابي معايا بعد من ورايا. راكم تشوفوا في الخريطة بالاصفر هكاك. واش انا هو لا اللي من قدام من هنا؟ كنقدر نكرافتي دقيقة برك. c'est bon كرافتيت البومبا هادي. قادرين يكونوا هنا، قادرين يكونوا هنا خاوتي. ممكن من هيك خلاص. او طاقة واحد اللي معايا، بصح ما نقدرش نروح له direct، risque. ومادام السلاح تاعي كيما هكا لازمني نقرب ليهم باش نقيسهم. مانيش حاب صحابي يقدموا معايا، انا حاشاتهم يروحوا من طريق وانا نروح من طريق، باه نمشي في الظلام كيما هكا ونروح نغدر الاخرين هذوك les contre. نجي من وراهم direct اخاوتي، دير له surprise motherfucker. نزوج كاين في supply box هذا، عم بداو يموتوا بعد اللي معايا، معليش normal. يعني نضرب في جولة انا هنا. ايه نقدر نكرافتي غير لواحد او يمشي كيما هكا خاوتي، على خاطر ظهرو يوجع فيه. هكا ما فهمتوهاش نتوما، او ظهرو يوجع فيه بزاف وعليها مطبس كيما هك، او قال له الطبيب امشي الاسمانه كيما هك ومن بعد بدل المشية تاعك. ندير خاوتي واحد ال build كي نكون مطابس كيما هك ما يقدروش يشوفوني، باش ما يشوفونيش خلاص. كون نجي في وجوههم كيما هك حاجة باينة يشوفوني، بصح واش هي يا قاعد يعاون فيها وقاعد يعاون فيها خاوتي صاحبي. ايش كيف طاحوا؟ يا واحد من ورايا، واحد من ورايا، واحد من ورايا خاوتي. اي وفي الكار، هو في الكار. نقدم لصاحبي باش يجي يعاوني، هذا باش ما يقدرش يعاوني. نرجع لكم، معليش معليش اصبر برك. قتل واحد وميت خضرة. نهزو واش كاين في supply box هذا. كم رجلة وزدت شريت زوج رصاصات تاع ال shotgun كملت عليهم صح. هايك بومبا من هيك. في اللي قاعد هذه c'est bon. هيا وين كم؟ وين رحتو؟ عم بالي راح تتخلط، بالكم في الكار لتحت يستناو. في الكار يستناو لتحت. سد تي في هذه. هيا روح للسان تي في، اي روح للكيران، نركب في الكار رقم 3. اجري انت هكاك، اجري باش يشوفونا. كي يجري يا خاوتي يشوفوه في الخريطة نقطة حمراء، هذاك هو يجيو ليه يلقاونا كل مريحين نلعبو في الدومين. صبر برك اني جايك، اصبر برك ما تغدروناش. هكاك رجع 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 رجع. صحيت صحيت صحيت. طيشتها بعيدة، طيشتها بعيدة خاوتي. والله طيحته بصح ضيع لي زوج رصاصات كل تاع ال shotgun. زرب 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 زيد الدم ونروحو. ايه من هيك خلاص، من بعد اخوتي، من بعد عليا. غندخل من هنا خير. على خاطر ندير build انا لازمني نتخبى غير في الظل كيما هاك. كاو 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 جا خاوتي. شفت كيفاه ايه طيح لي صاحبي. قتلوه بعدا، زيدوا قتلوه هذا لكن قادرين. c'est bon نقتلو ديك هادي الضربة الأولى وزيدو الثانية. نحتاج الدم اخاوتي، نحتاج الدم ودارو علينا. وين راحو صحابي اللي من قبيل هما يطيشو في les bombes هذوك وينعتو في رواحهم؟ ماتو كل واحد ما بقى. او معنا هذا sniper، نشوفو واش يدير. خسارة، عاود سباونيت من جديد. شوفوا واش كاين في ال supply box هذا اللي هنا. نتوما اللي كان قاعدين لهنا نكرافتي ونقدم. score تاعنا 10 و score تاعهم 13. هكاك هكاك، خلوني نروح لل supply box نهزوش فيه. ان شاء الله نقدر نكرافتي برك مولوطوف تاع النار هذيك، ندير القرمه خير. شو وهز بعد تاع النار. C'est bon c'est bon. يا خويا ما تبقاش تتبع فيا، شي يتبعك ويجي يجري معناتها شغل. رانا هنا، شوفونا رانا هنا، يفيق بيا. والله كي يخطيوني هاد ال teammates على بالك نلعب bien صح. نعود نقدر ندور من ورا هذوك اللي كونطري ونقتلهم واحد واحد صح. كي يجيو كيما هكا يفيق بينا برك، عم بالهم برك لي كونطرنا ولا بلاصة رانا. كون يجيو ليه يلقاونا كل في بعضنا بصح normal معليش، الواحد ما يستسلمش. لازمنا نربحوهم والوقت قاعد ينقص. يا هيا بينوا رواحكم، حنا نجري وراهم وهما هاربينا. نفلقهاش، خليها هكاك. هكا مريقل كما يقولوها à la bien. كيف يبعدوه بالك مكل sniper. ايوا كان كاين واحد من هنا خاوتي وقتلو اللي معايا. دوك نروح لهم في الاتجاه المعاكس باش نتلاقاهم بعد direct في وجوههم ونتقابل معاهم. نتقابل معاهم وحدي. هيا بين روحك، وانا بلاصة هادو. والله ما نعرف وين بلاصة راحو اخوتي. من هيك صح كاين واحد على la gauche تسمى، كنت ندور لهم على la gauche يقدروا يشوفوني. شفت كيفاه قاعد يتيري عليا بعد واحد. نزيد الدم، دوك نخرج لهم، دوك نخرج لهم. جبد لي بالطريق انت. اكو واحد لتحت لازمني نقتل هذا واحد. كنت راح نقتل الثاني يا خالتي، كنت راح نقتل الثاني. إيه عندك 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 عندك، وراك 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 وراك. كان راح يعاوني صاحبي، من بعد جا واحد من وراه. زيد ما نقدرش نشري دركا ال shotgun. كملت عليهم صاي، دوك نبدل لهم اللعب. ما عندي لا shotgun لا والو، عندي غير السلاح هذا. هكاك ولا حقني انت، روح. شتو خاوتي، شو قاعد غير يتبع فيا، يفيق بيا برك. انا كل ما جاش هو راهم ما فاقوش بينا، هادو مسير فاقوا بينا بعدك. شافني في وجهه بعد هذاك اللي من هنا. رميتها لهذاك مات هذا. كاين واحد من هنا خاوتي، كاين واحد من هنا. هكا قتلتو، c'est bon. كاينه بومبا هنا في اللي كاع تحت بالي. انا قلت راح ينقص لي الدم، وهو على بيا ما نقصش خلاص. شرينا ال shotgun، زيد نشري هاد البومبا. وجد روحي برك يا خويا، ما تجريش، روح ان شاء الله تموت. روح قدم خير تجري تلعب فيها. شوف قاعد غير يتبع فيا خاوتي، كنت رماركيو فيها والله، قاعد غير يتبع فيا ويجي يجري. روح يا ولدي خي، la map واسعة وعريضة. واحد c'est bon، كاين واحد من ورايا اللي يجري عليا. قاستو البومبا والله طيحتو اخاوتي. كاين واحد من هيك قاعد يتيري عليا. راح هذاك، راح. شويناه ما خاوتي. كيف عاد متخبي هذاك من هيك؟ دوك نروح له. صاحبي راح له من هيك وانا نروح له من هنا. ايه كانت بومبا هنا فلقيت حدايا عليها الدم تاعي ينقص. صح normal، منعت وقتلت هذا باكلاش خلاص. ما بقى لي والو. عندي رصاصة تاع shotgun و8 رصاصات تاع السلاح الاخر مليحة. ايه هاك، اليوم تتخلط اخاوتي، اليوم تتخلط. نحي يدك ما تحكمنيش، نحي يدك. شوف اخاوتي كيف تحمل عليها. هذا قتلو بعد اللي معايا. اروح هنا. كاين واحد من ورايا جاني، كاين واحد من ورايا خاوتي ويجري ورايا، وكاين واحد قدامي متخبى هنا. ارواح انت، او جاي يجري ورايا خاوتي. وتفكاك. كاين واحد من هنا، بقات 15 ثانية، بقات 15 ثانية خاوتي. كاين واحد ها هو بعد جاني، نزيد الدم برك. c'est bon زدت الدم، نروح نجري من وراه باش نقتلو بالموس. فاق بيا فاق بيا فاق بيا خاوتي. نهبط له بالقرمه. امشي من هنا، بعد عليا. ربحنا خاوتي، ربحنا. يخي partie، يخي مقوده خلاص، قاتل 10. خلاص ان شاء الله تكون عجبتكم partie هذه، ما تنساوش بارطاجيو فيديو، نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله. Peace.